السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله لسه مستمرين في مربعات الفواكه والخضروات. شرحنا مع بعض مربع البرتقالة، والنهاردة بإذن الله هنشرح مع بعض أو هشرح معاكم مربع الليمونة أو مربع على شكل الليمون، وأتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هستخدم اللون الجراي أو اللون الرمادي الفاتح مع اللون الأصفر لون الليمون، أو ممكن نستخدم اللون اللي هو الليموني اللي هو بيكون فسفوري الأخضر ده شوية، بيكون بردك حلو. ممكن بردك نستخدم اللون الأخضر، يعني الليمون يعني البرتقال هو بيكون لون البرتقالي بس ايا كانت بقى درجاته. الليمون هنستخدم اكتر من درجة، الاصفر الليموني الاخضر، نقدر نستخدم الثلاث درجات دول. في البداية هنشتغل باللون الأصفر وهو لون الليمونة نفسه. ببتدي أكون على ايديا دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية ببتدي أكون 12 عمود بلفة. هسيب مسافة من الخيط بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى ايديا على 2 من الأصابع أو صباع واحد بلف الخيط بالشكل ده، واجي تاني للأمام. مش هجيب الخيط جنب بعضه، لا أعمله عكس بعضه كده بالشكل ده بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. بلف ايدي الناحية التانية، بتكون عندي هنا حلقتين. بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية أسحبها من تحت الأولى. بلف ايدي وبسحب الخيط بقى من على الأصابع، بس أتأكد إن طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالشلة أنا مش بستخدمه دلوقتي، لكن لازم نحافظ عليه عشان بيقفل لنا في النهاية الدائرة السحرية. طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي أرفعه على ايدي عشان أعرف أشتغل. علشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم هقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. ارتفعت السلسله دي قفلت بيها، وفي نفس الوقت هي بيكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، او هي ارتفاع الغرزه الاولى لو بشتغل بغرزه الحشو. لكن النهارده بنشتغل بغرزه العمود، فانا هشتغل بعد منها كمان سلسلتين هيكونوا مكملين للسلسله دي، لان غرزه العمود بلفه بيكون ارتفاعها 3 سلاسل كده، 1 2، والغرزه اللي قفلنا بيها هعتبرها رقم 3. كده هعتبر الثلاث سلاسل دول هم اول عمود بلفه عندي، وهشتغل بعد منه كمان 11 غرزه عمود بلفه. لما بتكون الدائره واسعه بالشكل ده ما بنعرفش نشتغل، وبيكون الخيط واسع في ايدينا ومش مرتاحين. بشد الخيط شويه كده، بضيق المكان زي ما انا عاوزه على قد مركز الدائره اللي انا محتاجاه. هدخل بقى داخل الدائره دي بكون 11 غرزه عمود بلفه. ازاي بشتغل غرزه العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. لفيت مره واحده بس لانه عمود بلفه واحده. معنى انك بتلف الخيط على الابره مره. بدخل داخل الدائره الف الخيط واسحب معايا على الابره 3 حلقات، الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفيتها واللفه اللي دخلت ولفيت وخرجت بيه. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقوا معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. يبقى كده عندي عمود 2 3 4، وبكمل لغاية ما بوصل ل12 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. كده وصلت لنهاية السطر. بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وصلنا للعدد اللي محتاجينه. في النهاية كده بمسك خيط البداية بشده بالشكل ده كويس جدا، بقفل مركز الدائرة زي ما احنا شايفين او منتصف الدائرة. خيط البداية بخليه معايا في ظهر الشغل وابتدي اشتغل عليه عشان اخفيه معايا. بعد بقى 1 2 رقم 3 السلسلة رقم 3. عندي السلسلة رقم 3 اهي، لا 1 2 دي رقم 3. بدخل فيها واخلي معايا كمان خيط البداية واعمل غرزة منزلق، اسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. السطر اللي جاي ببتدي اعمل تزايد على كل الغرز، بشتغل على كل غرزة مرتين. يعني هرتفع بسم الله 1 2 3، وهشتغل في نفس الفراغ كمان عمود بلفة. هروح بقى للفراغ اللي بعده، اشتغل 2 عمود كمان، 1 2، والفراغ رقم 3 1 2، وبشتغل في كل فراغ من الفراغات اللي بتقابلني مرتين لغايه ما في النهايه بيكون معايا 24 غرزه عمود بلفه. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر في ثالث سلسله ارتفاع. بعد 1 2 3، بدخل ولسه معايا طبعا خيط البدايه لغايه ما يختفي معايا خالص. اعمل غرزه منزلقه واقفل الصف او السطر بتاعي.
السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد، يعني هشتغل بقى طريقة التزايد في السطر ده ازاي. بشتغل غرزة عمود واللي بعدها بشتغل 2 عمود، عمود عمودين عمود عمودين وهكذا. يعني اول غرزة مفيش فوقيها تزايد، ودايما اول غرزة في العدد معناها هكون مفيش فوقيها تزايد. يبقى كده 1 2 3. وهنا اول واحد مش هشتغل فوقيه تاني، هروح بقى انا كده اشتغلت هنا، اروح للي بعدها اشتغل مرتين. 1 كمان مرة بقى في رقم 2 2. ارجع تاني اول واحدة بدون تزايد، يعني بشغل فوقيها غرزة واحدة بس. اشتغلت هنا مش هشتغل تاني، هروح بقى اللي بعدها اشتغل غرزتين انكريس تزايد، يعني بشتغل غرزتين في فراغ واحد. كمان 2 اهي غرزة، واللي بعدها غرزتين 1 2. بكمل دوت لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلصنا سطر التزايد الاخير. طبعا احنا هتقولوا لي يا رندا احنا لغايه دلوقتي بنشتغل في دائره، فين الليمونه؟ دلوقتي هنبتدي نكون شكل الليمونه. في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلقه، وهبتدي اشتغل غرز حشو. هشتغل سلسله، وفي اول غرزه بشتغل غرزه حشو، هشتغل كده 1 حشو فوق الغرزه دي، والغرزه اللي جايه كمان 1 حشو بس. الغرزه اللي جايه بيكون فيها 2 حشو كده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. دي أول مرة بعمل حشو حشو تزايد. أرجع تاني مرة بعمل حشو، واللي بعدها حشو، واللي بعدها تزايد، يعني 2 حشو 1 2 في نفس الفراغ. تالت مرة عفوا حشو، واللي بعدها حشو، واللي بعدها هتكون تزايد، يعني بشغل فيها مرتين 1 2. كده عملنا كام؟ حشو حشو، ادي مرة وتزايد، تاني مرة حشو حشو تزايد، تالت مرة حشو حشو تزايد، رابع مرة هعمل حشو حشو. بس مش هعمل بقى ايه دلوقتي، مش هعمل 2 حشو ايه تزايد. احنا كده خلصنا 2 حشو. اللي جاية هعمل فيها غرزة نصف عمود. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم التلاتة، 1 2 3. الغرزة اللي جاية بيكون فيها 2 نصف عمود في فراغ واحد. يبقى كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. الغرزة اللي جاية بيكون عليها عمود بلفة واحدة، عمود واحد بس. الغرزة اللي جاية بيكون فيها 2 عمود ب2 لفة بس ما بينهم سلسلتين. طيب ازاي بنشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 4 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 3، نلف الخيط واخرج من حلقتين، بقى 2، بلف الخيط واخرج منهم سلسلتين، 1 2 سلسلة، وبرجع تاني عمود بلفتين في نفس الفراغ. ارجع الغرزة اللي جاية فوقيها عمود بلفة واحدة، نفس اللي انا عملته هنا هرجع اكرره الناحية التانية. اللي بعدها 2 نصف عمود، اللي بعدها 1 نصف عمود. بعد كده هتبقى حشو حشو، دي كده اول مرة. بعد كده تزايد 1 2، ارجع تاني مرة حشو حشو تزايد، تالت مرة حشو. احنا كده حشو، واللي جاية بتكون فيها تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين كده 1 2. رابع مرة بعمل حشو حشو لكن ما بعملش التزايد. بروح بقى للغرزة اللي بعدها بشغل نصف عمود، واللي بعدها 2 نصف عمود كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ. اللي بعدها عمود بلفة واحدة، اللي بعدها عمود بلفتين، سلسلتين 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفتين، ارجع عمود بلفة، ارجع 2 نصف عمود كده 1 2، ارجع نصف عمود 1. وفي نهاية السطر طبعا في اول غرزة بقفل بغرزة منزلقة. اعتقد كده خلاص يا بنات وصلنا لشكل الليمونة. المرحلة اللي جاية طبعا بنبتدي بقى نكون شكل المربع. ببتدي اضيف اللون الجديد ونكون شكل المربع.
من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. كان ممكن يا بنات ايه نغير، يعني بصوا هوريكم طريقتين لاضافة اللون الجديد. لو انا حبيتوا تقفلوا طبعا بالشكل ده وتنهوا السطر كله تختموه، بعد كده تبتدوا تضيفوا اللون الجديد، بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة وببتدي اشتغل زي ما احنا شايفين. اما لو حابين ان احنا نختم السطر اللي فات، هرجع بصوا بقى ايه، هرجع الغرزة الاخيرة كلها، اني بختم اخر غرزة وبضيف اللون الجديد. بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بدل ما هسحب باللون اللي معايا الاصفر ببتدي بقى اجيب اللون الجديد، هلفه حلقة على الهواء، ادخل داخل الحلقة، الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هسحب بقى الحلقة دي من تحت ال3 حلقات كده بالشكل ده، وارجع اروح بقى اقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها. كده بكون ختمت الغرزة الاخيرة وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. اي طريقة تفضلوها تقدروا تشتغلوا بيها. هبتدي اشتغل بقى دلوقتي ايه يا بنات، هبتدي اشتغل فوق الفراغ الاول دوت سلسلة واحدة بس، ومش بعتبرها اي ارتفاع، ده انا بس مجرد تسند لي الغرزة. وهدخل اشتغل غرزة نصف عمود، هخلي معايا كل الخيوط بقى اللي بخفيها معايا في الخلف. هشتغل غرزة نصف عمود، يبقى كده 1، والغرزة اللي بعدها كمان غرزة نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه، واللي بعدها كمان نصف عمود، يبقى 3 نصف عمود ابتدينا بيهم السطر بتاعنا. بعد كده ال3 غرز اللي جايين هيكون فيهم 3 عمود بلفة واحدة، يبقى كده 1 عمود بلفة واحدة، اللي بعده كمان 1 عمود بلفة واحدة رقم 2، اللي بعده كمان 1 عمود بلفة واحدة رقم 3. طيب الغرزة اللي جاية هيكون فيها 2 عمود باتنين لفة، بألف 1 2 وهدخل الفراغ اللي جاي واشغل 1 كده عمود ب2 لفة، كمان التاني في نفس الفراغ هو 2 في نفس الفراغ، ارجع اخد سلسلتين مسافة 1 2، هلف الخيط مرتين واروح للغرزة اللي بعدها اشتغل 2 عمود ب2 لفة كده 1 2 في نفس الفراغ. كده عملنا زاوية يا بنات لو ناخد بالنا. طيب المرحلة اللي جاية هبتدي اشتغل 3 عمود بلفة واحدة كده، 1 عمود بلفة واحدة، 1 عمود بلفة واحدة يبقى 2، 1 عمود بلفة واحدة يبقى 3. ال5 غرز اللي جايين 1 2 3 4 5 بيكونوا هاف دبل كروشيه غرزة نصف عمود. 1 2 3 4 5. هيتبقى عندنا 3 غرز هنشتغل فوقيهم 4 غرز حشو. احنا كده فاضل لنا ايه 3، يبقى 3 حشو يا بنات، عفوا. كده 1 2 3، والغرزة رقم 4 بتكون فوق السلسلة الأولى. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2 وارجع اشتغل كمان غرزة حشو هنا، وبعد كده هشتغل 3 حشو اللي جايين كده 1 2 3. بصوا طبعا هي كل مكان مختلف عن المكان التاني، بس احنا في النهاية بنكون المربع. احنا ملناش علاقة بقى ايه كل مكان اشتغلنا فيه ايه، لكن احنا زي ما احنا شايفين، يعني مش شرط كل مكان عشان تكوني مربع تشتغلي نفس الغرز، لا احنا بنشتغل على حسب الاطوال بتاعة القطعة اللي في ايدينا عشان نكون الشكل اللي احنا عاوزينه. طيب اشتغلنا كده 3 غرز حشو، وبعد كده هيقابلني 5 غرز بشتغل فوقيهم 5 غرزة نصف عمود كده 1 2 3 4 5. بعد كده بشتغل 3 عمود بلفة واحدة، 1 عمود بلفة 2 3، ارجع اشتغل 2 عمود ب2 لفة في غرزة واحدة 1 2
بعد الاتنين عمود بناخد سلسلتين، والغرزة اللي بعدها كمان بتكون 2 عمود باتنين لفة. ده 1 2 كده وصلنا للزاوية رقم 3 اهي. اللي عندنا 3 غرز جايين بغرزة العمود بلفة كده. 1 2 3 5 غرز بغرزة النصف عمود. 1 2 3 4 5 بيتبقى عندي هنا 3 غرز بشتغل عليهم 3 حشو. 1 2 3 جوه الزاوية بشتغل حشو سلسلتين 1 2 وارجع اشتغل حشو كمان. ارجع هلاقي 3 غرز حشو اللي جايين كده. 1 2 3 والغرز اللي جاية هتكون نصف عمود. 1 2 في نهاية السطر فوق اول غرزة نصف عمود اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة. نيجي بقى نعدل المربع زي ما احنا شايفين. بصوا كده خلاص كونا شكل الليمونة داخل المربع زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي كله بيكون بغرز النصف عمود، والسطر اللي بعده بيكون بغرزة الحشو. هرتفع سلسلتين بقى المرة دي، واعتبر السلسلتين هما اول غرزة نصف عمود معايا، او برتفع سلسلة وبشتغل في الفراغ الاول غرزة نصف عمود، ايهما طبعا تفضلين تستخدميهم تشتغلي بيهم. كده فوق كل الغرز نصف عمود، واحدة غرزة فوق كل غرزة هاف دبل كروشيه، فوق كل غرزة بتقابلني يعني نصف عمود واحدة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل الى الزاوية. فوق الزاوية بنشتغل ايه يا بنات بقى؟ بشتغل كام نصف عمود؟ بشتغل 2 نصف عمود سلسلة، 2 نصف عمود في نفس الفراغ. بقى كده 1 كمان مرة 2 سلسلة واحدة بس تاني في نفس الفراغ 1 2 وارجع اشتغل على كل الغرز اللي تقابلني نصف عمود واحدة لغاية ما بوصل الى الزاوية. بشتغل بقى غرزة نصف عمود على كل فراغ، وفي الزاوية بشتغل ايه؟ الزاوية اللي هنا اهي. بصوا يا بنات لحسن لما تيجوا في الفراغ دوت مش ده الفراغ بشتغل فيه، الفراغ اللي بشتغل فيه اهو عند السلسلتين دول ماشي. بنزل من هنا اشتغل 2 نصف عمود 2 سلسلة سلسلة واحدة عفوا 2 نصف عمود. هكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بيكون خلص السطر معايا كله بغرزة النصف عمود، والسطر اللي جاي كله هيكون بغرزة الحشو. هعد بقى 1 2 في تاني سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة، وارتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو. فوق كل غرزة بشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل الى الزوايا. في الزوايا بشتغل حشو سلسلة حشو حشو واحدة فوق كل فراغ يقابلني. طريقة تشبيك الوحدات دي سهل جدا يا بنات وبسيط بغرزة المنزلقة او بالخيط وبالابرة. بنكون بقى ورقة شجر وبنخيطها على الليمونة او على البرتقالة او طبعا على الفاكهة او الخضار اللي احنا بنعمله مع بعض. وشرحت لكم ورقة الشجر في اكتر من فيديو باكتر من شكل. طبعا اتمنى اللي يشاهدوهم ان هي تنول اعجاب، ولو عايزين ان احنا نعيد تاني شرح اوراق الشجر عيون الاتنين نطلبه، وانا طبعا ايه انفذ من عيون الاتنين وعلى راسي. كده وصلت طبعا لاخر غرزة. بروح بقى للسلسلتين او السلسلة عفوا، بعمل غرزة حشو سلسلة في نفس الفراغ تاني غرزة حشو، وارجع امشي بغرزة حشو على كل الغرز اللي تقابلني لغاية طبعا ايه
ما بوصل الى الزاوية. فوق الزاوية بشتغل حشو سلسلة حشو، وهكذا بلف بقى ايه المربع بتاعي كله بغرز الحشو. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة بصراحة. انا حابة فكرة جدا تكوين مفرش سفرة او بطانية، سواء بيبي او بطانية كبيرة من الفواكه والخضروات، هتكون في منتهى الجمال والروعة. كل اللي بس هيكون يعني هتكون معاكي مجموعة كبيرة او تشكيلة كبيرة جدا مبهجة من الوان الخضروات والفواكه، بس الحاجة الوحيدة اللي هتكون ثابتة معانا هي لون القاعدة او الارضية، القاعدة او الارضية بتاعة المربعات. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يا رب ان تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي وافكار جديدة من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا ما ننساش ان احنا بنكمل بقية السطر كله بنفس الطريقة، وبقفل بمنزلقة في اخر غرزة. طبعا اول غرزة اشتغلناها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.